اش قلت لي يا ابو جمعه؟ بكري الناس اللي داروا الراديو بكري شكون؟ الراديو، اول واحد دخل الراديو عندنا كانوا الناس كيعبدوه، كيقولوا لنا. كيفاش يعبدوه؟ كانوا كيقول ليه اللي قال مول الراديو كلامه صحيح، سكت تيدوي مول الراديو. سكت. تيدوي مول الراديو. واش دابا الدوار كله كيجي يتصنت دوار عنده؟ كامل كيخرجوا. هو كان عنده واحد الراديو، عنده الصمطة كيتعلق في العنق. اه، بحال الشكاره. وكيخرج، مني كيخرج كيدوروا به للدوار، ولا قال شي واحد شي كلمه كيقول له كذوب، مول الراديو كلامه صحيح، سكت تيدوي مول الراديو. سكت. تيدوي مول الراديو. وشكون الاول اللي دار التلفازه؟ عمي. كي جاتهم في الاول؟ التلفازه من جابها جابوا لي السكر. ها الكلام، باركوا لي. باركوا لي، مول ربع قوالب، مول ثلاث قوالب، مول ست قوالب، ولات واحد الكوشينه عامره بالقوالب ديال السكر. بالحلاوه. بالحلاوه. زيد. وعمي الوقت اللي بغى يدوي عمي كيقولوا كلامه صحيح. وكثير شي لا كانت شي مقابله ديال الكره، هذيك الساعه كان بكري العسيله والظلميد. فراس. وفارز وكل اللعابه الاولين. زيد. اللي كانوا يشدوا الكره كيشعلوا فيها العافيه، كره لا بال. إيه. والتلفازه عند عمي ملي كتبغي تبدا الكره كتلقى واحد كيستف على البلاغي. ها الكلام، قول لي يا ابو جمعه. نعم. بكري كانوا كيديروا الوزير، العريس كيكون عنده وزير. الوزير ضروري، الوزير هو الاول. ليش؟ الوزير كيترجم للعريس، حيت العريس خاصو ما يدويش بزاف. ها الكلام. حيت عنده مهمه خاصو يقوم بها. واخا، واش هو كيحشم يهضر مع الناس وكيدير الوزير باش يهضر فيما يدعو؟ الوزير كيترجم، كيدوي بسرعه، اما العريس كيكون في حاله هدوء، وعندما يتم غادين بالعريس الوزير كيكون القدام، تلا كان شي صواريخ كيضربوا الوزير هما الاول. اذا كان شي لاده يتلقى ليه. بكري كانوا يديروا العيالات لاده، كيجربوه، كيبغوا يسطوا العريس، والوزير هو الاول كيتصاب. انت ما عمرك كنتي وزير؟ الله يحفظني. كيفاش الله يحفظك؟ حيت شفت شحال من وزير تخلخل وترعرع. تعرعرة. وصبح في حالة فرار. بوجمعة. نعم. واش بكري كان شي نقا؟ بكري كل شيء كان متول، العفن كان يداوي جميع الأمراض. بحالاش؟ ممنوع الراجل يلتجئ إلى الطبيب. كاع. ما كانش هاد الزكام، هاد الأمراض المعدية، لا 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 نقاش فيها. ما كانش الراجل كيمرض أو المرأة. الدري كان يتزاد عريان، يبقى عريان 3 سنين. والو. وين كان بكري كياكلوا الزرع البلدي. بكري فاش يعوموا؟ كيعوموا في البانيو. كيفاش البانيو؟ ما كاين، كانوا عيب. وفي الجابية. والقلتة. والقلتة. والضايع. والضايع. ما كاينش شي حمام ولا وتقول. قول لي يا ابو جمعه. نعم. الحصاد دابا سالا ولا باقي؟ سالا. صافي. سالا. الناس جهزت. الناس كل شيء جمعت شغلها. مناش كيخافوا الناس دابا في الحصاد؟ مناش يخافوا؟ ودوكا كانوا يخافوا من الوقيد. صافي. إلا كان شي دري جاب شي وقيدة ردوا الأسفل سافلين. خايبة. يخسر عليها وقيدة. وين خاص الناس يبلطوا. الناس يبلطوا داك الشيء ويجمعوا، ما كاين لا عشور لا والو. انت كتخرج العشور؟ وانا كنخرج العشور انايا، الا كان الباليه كثير ما تنعطيهش. بصح نيت. ولا كان قليل نعطيه. ولا باليه كثر العشور صافي كنخلطو. دابا كانت خيشه خيشه. اي كيعظم. بصح نيت. وراكم كانوا كلشي يخرجوا العشور لحقوا طريق والشتا ما تسحاش. الله يرحمه. عام على عام يجي الصيف. وتخرجوا حتى الاول عاد خلي. من تخرجوا راه كيجيني واعر ثقيل. بصح نيت. اي. ها. تا فينا والعشور؟ شكون اللي كيخرج العشور؟ مشاو الناس اللي كانوا يخرجوا العشور بكري. كيفاش قلتي مشاو؟ مشاو الناس موالين العصايب. هما اللي كانوا؟ هما اللي كانوا يحطوا النقطة على الحرف. ويخرجوا؟ ويخرجوا العشور، والشتا ما كانت تسحاش، والوناية دايرين البوالي ديال الشتا. حنا صغار كنا نتبعوا البوالي، ها بولت بوقال غاديه، ها هي دوبلت، ها هي غاديه، الشتا ليل ونهار. ما دابا؟ ودابا تقول ولات الشتا بالنعوت. الحصاد ما بقاش المنجل. ولا استفطرق. شنو؟ استفطرق. ازلق طلق. اصلا بي ولا يحرد في النهار، يحصد في النهار، يطلع في النهار. كلشي ناضي. كلشي مغربل. وكيفاش نهار بغيتي تهضروا مع هذاك مول الماكينه؟ هذاك سيدي واحد، هذاك مول الماكينة جا من الشاويه. زيد. وكيحصد عندنا في الدوار. ايه. وانا وولد عمي بغينا نمشيو للشمعيه، سمعناه قال هذاك مول البلاد، قال لي خاصني واحد الموبينه غنمشي نجيبها من الشمعيه. واحد البياسه. بياسه موبينه ديال الماكينه. سميتها؟ موبينه. موبينه. زيدت. قلت لولد عمي هاك جابها لنا الله فابور، احنا غنمشيو فابور. احنا غنمشيو مع هذا. فابور. ما نخلصو حتى ريال. اييه، صيفطت وقلت ليه قول لي يدينا معاك. مشى عندي. مشى عنده قال لي السلام عليك، قال لي السلام، قال لي غادي للشمعيه، قال لي اييه، قال لي غدينا معاك، قال لي ما كنهش البلايص. والو امسح لي السما بليكا. قال لي البلايص ما نهز معايا انا البلايص. صافي. جا عندي ولد عمي قال لي راه ما كاينش البلايص. زيد. قلت لي واش عارف ما تقول لي انت تساخر لور. عقب اللور. مشيت عنده انا. وتصنك البوج معاش غيدير. وقلت لي تصنك الضرب المقود. زيد. مشيت عنده انا، السلام عليكم السلام. قلت لي واحد 30 كتار عندي وراني مزروب، مزرباني واحد الطفلة اختي في قلميم. قال لي في كاينه 30 كتار؟ قلت لي شي الشانطي. نعت لي على بلاد ود العسال. زيد. وريته بلاد ود العسال. مشروكه. مشروكه كاملة بطحه وحده. زيد. كيفرع الارض. زيد. قال لي شحال من كتار عندك؟ قلت لي 30. قال لي غا الماكينة غتمشي عندك درك؟ قلت لي لا عندي الخيش في الشماعيه، بغا نجيب الخيش. قال لي اطلع انا غادي للشماعيه. طلعني حداه. زيد. ادزنا على ولد عمي، خرجت الدراع من الدجاج، قلت لي شوف الرجالة. زيد. امشينا غاديين، كيسول فيا من جاتني هاد 30 كتار. اش قلتي لي انت؟ قلت لي يا ودي الوالد مات. الله يرحمه مسكين. الله يجدد عليه الرحمة. زيد. وخلى 30 كتار، انا والطفله اختي في قلميم. وحدنا. احنا جوج وراتها. بردناها. بردنا الطفلة في قلميم موظفة. ما مساليه كاع. ما مساليه كاع، مخليها ليا كاملة. انا اللي نحرت، انا اللي نحصد، انا اللي نقعد. انا اللي ندي كل شيء. التبن نبيعو راسو. نبيع التبن بوحدو، ونبيع الحبوب الحمراء بوحدو، ونبيع الزرع بوحدو. الحبوب الحمراء. لكن الحبوب الخضراء. اي القمح وفارينه. كيتباعوا بثمن باهظ. كيزيد. والزرع كيشد الارض. وتمينا غاديين وكيسول فيا، وغادي انا ونعطيه خو كلامو. مني وصلنا للشماعيه قلت لي حطني. قال لي لا جدتك نردك. نعقبك فين جيت؟ نعقبك. الراجل بانت لي 30. بانت لي 30 غادي ويفكر. عينو على 30 ريال. 30 كتار. كتار. 30 كتار. سبع ريال. 30 كتار. اضرب لها عملية حسابيه، صوم 4000 اللقطة. شحال؟ وكون راه بانت لي المعنى. زيد. هو مشى للمبينه ما لقاش الشماعيه. قال لك يلا نعقبو. قال لي غتمشي معايا اليوسفيه. وليتي كملتي معاه حتى الويجانطي. وانا اش خاسر، غادي فابور نزيد معاه. تدير عيدك والمنغاز. نزيد معاه حتى لمراكش. زيد. مشيت معاه اليوسفيه. زيد. اشرى هذيك المبينه. إيه. قال لي ابو جمعه، قلت لي العام، قال لي وقت الغداء غتمشي معايا غنمشيو للقهوة نتغداو. قلت لي بسم الله. مشينا للقهوة، شطاجين ب 1200، وشد قرعه ديال المناضه وبدينا ناكلو. انت وياه؟ انا وياه. مني قربنا اللحم كيكحز ليا اللحم. بصح نيت. قال لي كول. مريض مسكين. هو ضرب باغا 30 كتار يصلفحها. صافي. ما تلا عينو في اللحم. ما عينو في الماكلة. لا باغي على الفلوس. زيد. هو كيكحز ليا اللحم، انا كنصيفط. تتبع لك الحورات. انا بحال كنشاد مدره ونصيفط. زيد. والفابور زينس. رحمة الله. احمدنا مولانا. يا عزيز علينا ودي سيدي. نموتوا عليه الحاجة ديال الفابور، نموت عليها أنا. رحمة الله، واخا تكون عصا كاع. لا العصا تا هي لا كتبها الله مرحبا. زيد. وعرقناها جينا للشماعيه. قلت يا ودي بلاتي غندخل هذيك تيليبوتيكا ندوي مع اختي. واش؟ لا فين غتدخل؟ تيليبوتيكا. سميتها؟ تيليبوتيكي. تيليب. هذيك اللي كيدووا فيها. واخا زيد. زيد حتى بديتي تهدر. بديت ندوي انا ما دافع لا فلوس لا والو، عاد كندير صبعي بحقه وكنغربل بفمي. هو عندي هو مقبل معايا برا. حاضي. حاضيني. زيد. وانا نسد وخرجت عنده، قلت ليه حاج الله كيقضيها الله. حاجة الله. كيقضيها الله. سبحان الله العظيم، كل ونيته. كله ونيته. زين. قال لي اش كاين؟ قلت ليه الخايش اللي جيت عليه راه مشى للدوار. صافي. داه ولد عمي للدوار. صيفطات اختي. صيفطات اختي، راه جاني مشى للدوار. قال لي طلع عاود. قلت له ودي البهايم بغيت لها شي شوية ديال العلف، غاي خاصني شوية ديال العلف. قال لي ومين كتقدى العلف؟ قلت لي ما عاد حافظ اللي من ولادي يعيش. زين. مشينا عاد حافظ. تقديتو. تقدينا طون ونص. وهزيتو معاه. هز معايا، هو اللي كيهز ويقاد. هالكلام. اضرب البيجو تقردت. هو عينه في 30 كتار يصلفحها. 30 ريال. جينا للدوار. دخلتو. حط معايا الخيش في الكراج. قلت لي شوفه راه الماكينة موالي الدوار راه واعر، الا لقيتي الماكينة خدامه عند شي واحد خليها تطلع. تيكملوا. تيكملوا، راه ما هواش تنوضها وتقول لهم غادي عاد بوقها. راه يبوقلو. راه يبوقلوك. زين. ايوا مشى لقى الماكينة خدامه عند عباس، خدامه بغات سالات. قال لي واحد عاود عندي واحد جوج كتار. قال لي لا، ها الماكينة غتمشي عند بوقال عنده 30 كتار. وين قصدي واحد؟ قال لي شكون بوقال؟ قال لي هذا اللي عنده الحانوت هنايا. قال لي بوقال من جاتو 30 كتار؟ منين؟ قال لي راه بواه مات وخلاها ورثها على بواه. قال لي واش بوقلك؟ قال لي راه جبت عليه العلف قال لي بوقلك. قال لي راه ما عندو تا خدام، ما عندو. ما عندوش فين تنقص جرانه. ما فين تبول جرانه. قال لي راه ما عندوش فين يدفن. ما عندوش حتى فين يدفن. زين. شوية الماكينة خدمت على هذاك الراجل. زادت خدمت، خلاها. قال لي راه ما عندوش البلاد. حكا مسكين وصبر. حكا وصبر. دازت واحد 4 ايام انا في الشمعيه تلاقيت معاه. قلت لي السلام عليكم. قال لي دبر على شي حسكه ضوي عليها. صافي. هذه راه حفاد. قال لي رحمة سيدي. قال وإني عملتيها صاحبي. اسرو. ليلة فيه. وإني يا صاحبي خاصك تكون معقول. علاه المعقول هو من مشى عنده السيد قال لي دينا معاك رحمة الوالدين، ما بغاهاش. بغا الترعوين ديال بغا المجمع. الترعوين، دخلوا مع الترعوين. صافي. على هو كون قال السيد طلع، وطلعت انا وياه وقلنا ليه الله يرحم لك الوالدين، غنوصلوا لهذا المواصل. ما عمرك صليت يا كنصلوا في رمضان اسيدي. بصح نيت. في رمضان اسيدي كاع الناس كتولي تصلي. وإني عاد يفوت رمضان. وراه يكون بقات اسيدي هذاك الايمان في رمضان يكون يبقى ديما. نربحوا كاملين. وليني انت ما تربحش راسك. وانا نبغي نربح لخوتي موالين البلاغي اللي كيتسدفوا في الجامع في رمضان. واخا بعد يفوت رمضان اش ديروا؟ وكيتغمس لي درواز كيبقاو عا جوج اسيدي اللي يصلي. ومن يفوت رمضان كيعود الجامع. كيولي اسيدي فيه جوج اللي كيصلوا. صافي. هذاك اللي كيصلي والاخر اللي وراه. المؤذن والطالب. صافي. الصلاة على النبي. والتاني كتمشي. وكنتشغلوا مع امور الدنيا. انت ما تصليش. قال لك ازيدي لك كنتي تبيع وتشري بحال هكا تصلي. رحمة الله. عابي عشري ولقط الفلوس وسير على ولادك، هذيك راه صالة. هي صالة. اييه. بلا سدادر. بلا سدادر. واخا. حنا دوكا لا كنا نتمعشين في السوق ازيدي كنجيو للصالة نيشان. إلا دخلتي طموع الدنيا. هي كنتفكروا الصالة. كتجي تصلي. نصلوا. ولا جيتي ملط. وكنتفكروا اللعبة نتغطاو بها. رحمة سيدي ربي. صافي. ما تصلي والو. والو. والصيام كتصوم ولا والو؟ وسيدي الصيام كنصومو. بصح نيت. كنصومو ويني كنحسبوا المول الغايطة امتى يجي. نهار العيد. وقاعدين يحسبوا الدوار كامل يحسب. وقتاش يسالي هاد رمضان؟ دازت 4 ايام، دازت 7 ايام، دازت 8 ايام، ها هو جا. سالا. عا يبدا الغياط يغيط. صافي. الدوار في حالة سرور. رحمة الله. الحمد لله. ونيني بعد كيسالي رمضان كتصوم حتى شوال. انا كملت ها رمضان بقى شوال. بصح نيت. وحتى رمضان خلى فيا على البطانة ونزيد بشوال. ما تقدرش تكمل. لا. 6 ايام والاثنين والخميس. ما كنزقلهمش، كنمشي للسوق. الله يرحم الوالدين. كنزقلهم الاثنين ديال جنان بويه. زيد. والخميس زيمه. انا نصحابك كتصوم الاثنين والخميس. كنتسوقهم، الا تسوقتهم بحال صمتي. صافي. اييه. والله يمسخك وديك. واخا. بكري الناس باش كانوا يجيبوا الخبارات، كيفاش كيوصلوا الخبارات للدوار بكري؟ وبكري كانوا يجيبوا الخبارات بالتليفون. كان بكري. ديال الحانوت. ديال الحانوت. هو اللي كان. هو اللي كان. كل شيء يتجمع عليه. كل شيء يتجمع عليه. واخا يكون بعيد هذاك الحانوت كاع. اييه. وفي السوق واخا. والتليفون، تليفون هذيك الساعة هو اللي يجيب الخبارات، هو كل شيء. يجيب الخبارات، كل شيء الخبارات تليفون. صافي. اييه. مسكين ما عنده تليفون كيدير تيوصل خبارو؟ واللي ما عندوش كيجيبوا ليه الخبار الملاوطه، يوصي شي مراه اللي تجيب ليه الخبار في الدوار، راجل عنده التليفون. صافي. الخبار تيسمعوا هما اللي الدوار اللي جا هي. وين هذا التليفون اللي ولا درك في الجيب سهل. تليفون اسيدي فيه جوج ماركات. كيفاش؟ فيه جوج ماركات. اما هما؟ كاين التليفون ديال المغرطين. الناس موالين الفلوس. موالين الفلوس. الدوماليين. الدوماليين اسيدي عندهم تليفون ديال الدجاجه داك الكبير. اش فيه؟ فيه دجاجه. دجاجه. دجاجه كيدير بصبعو بحالكم. بحال او كتسمع الخبارات، تسمع بغيتي الهيب هوب بغيتي. وكيفاش هذيك كيدو؟ هذيك بحال كيستو الزرع. بحال هو سيجبد وانت تسعبو سيستيعه في الزرع. صافي. اي. صحابو تاعك كينقي. كينقي. صافي. اييه. وهذاك الاخر اش كيتسمى؟ هذا كيعيش في الظلام مولاه. اش كيتسمى؟ هذا كيتسمى مغلق. كيفاش مغلق؟ كيجيب على الخبارات الملاوطه. علاش؟ وافي ماشي تعيس. انه يعيش في التعاسه ويعيش في الظلام. صحني. اي التليفونات ماشي بحال بحال. دابا التليفون هذاك مول الدجاج يجيب على الخبارات الزينه. هذاك اسيدي كتسمع فيه على الحب والغرام. والعرس. والعراس. فيما كان العرس تشوفوا عندك الزواج ديال الدوماليين. زي وهذاك كويحلاش الله. هذاك اسيدي يجيب على الخبارات الملاوطه. بحالاش؟ بحال الموت، بحال العزو، بحال بقره طاحت في بير، جدرميه جاو يدو فلان، الطلاق، هادشي اللي كاين. صافي. صافي. وهذاك التليفون اللي كي بحال ينقلوه في الزرع. هذاك التليفون اسيدي انا غادي لمراكش في الكار. زيد. واحد المراه باركه قدامي في الكرسي. ها. وانا وراها. انت بحال كتفرج معاها. انا هي كي داك الشيء اللي كتجبد هي انا وراها كنشوف فيه. بحال بحال. بحال بحال. بحال لك حاضر معاها. بحال قاعد معاها، هي ما تشوف فياش انا وراها. زيد. وهي نوبه تدخل اسيدي. زيد. نوبه تدخل اسيدي لداكشي اللي تشوف هي كنشوفو انا. زيد. شويه عيطت منه. عيطت في التليفون. عيطت في التليفون. زيد. شويه بقات تستي. تفرت فيه. تفرت فيه. زيد. شويه ثاني كدوز تستي ثاني تجبد ماركه اخرى. زيد. فيه شلاسي. ها. العجيب. ما يتمش هذا. وترى تلاوه فتوحه. زيد. دوك القراءه الاولى اللي كان. زيد. كل شيء فيه. كل شيء تم. شويه سيدي مني بغينا نقربوا ننزلوا في مراكش. زيد. وجبدت منه مريس. الله يرضي عليك. والله الا مري. فيه مري. فيه مري بدات تقاد في الزيف ديالها. وجاها. وجاها ودقاد في ما كانت شي بلاصه خايبه دقاد ومريس. ما فيش مطليه ديال العكار لا. المري بعد تشوف وجهها بحال عندها مري. ما شتيش وجهك انت. بنت انا معاها. ها انا بنت. انت ماشي بنت ولد. انت ولد معاها. انا ولد معاها ولد. وانت عندك الوجه بعدا اللي ساير مقابل هاد المراه. بوجمعه بالنهار، بوجمعه نهار العراده من يكونوا غادي يعرضكم المعلم كي تكون انت. وانا هذيك الساعه ما كندخل تعيس. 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 واش نعيس ولا تعيس؟ تعيس ما كنبغيش انا العراده كاع. ما انا كنبغي على المعلم يدخل يتلاها مع كتوبته تيقول لنا خرجوا. صافي. صافي. عاد ترقد. انا باغي نعس. الله يرحم. بغا ترقد. باغي نرقد. وقلتي لي كتدخل وكتطلب. كنقول يا ربي المعلم في الاول اللي كنقول يا ربي المعلم ما يجيش. كاع. اي كاع. ما عمرك قلتي يا ربي المدرسه تريم. كون رابط كون درنا الزرده. الله يرحم الوالدين. واش هي القرايه ما كتدخلش لك ولا شنو؟ القرايه ما كتدخلش ليا الراس. واخا تضل تكرر. واخا يضل المعلم يغربل. والو. والو. وكاع دوك اللي قراو معايا ما طفروش. تا واحد. ولا لي مجتهد ولا لي فضي. كل شيء. كل شيء كنعرفهم، حاسبهم انا 75 واحد راه كيعيشوا معنا في الاسواق. صافي. صافي. تا واحد ما طفروا. تقولها واحد مشى بعيد. كيفاش قلتي هذاك اللي عنده الشعر؟ هذاك عنده الشعر طويل، كيتكى على الشمعه يحفظ، كتحرق ليه الشمعه راسو. دايما. ديما هو راسو شاعله فيه العافيه، كيبان فيه حارقه الشمعه. زين زين. هذاك المره مشى معانا، هذاك النهار مشى معانا في الحساب. في القيسم. في القيسم طلع ليه الزهر. طلع ليه الزهر. طلع ليه الزهر. زين. دار المعلم شي اسئله ديال الحساب، جا فيهم. شحال؟ جاب 10 على 10. 10 على 10 قد قد. 10 على 10. 10 دريال. 10 على 10. مشى فرحان عند مو. زين. قال لها امي اليوم راني ربحت 10 على 10 في الحساب. زين. قالت لي يا وليدي جيبها لينا نشروها الشمع. صافي. قال لها امي راني ربحتها في الورقه. قالت لي وعلاش قلتيها لي؟ كاع. اي مني ما ربحتي 10 وما جبتيهاش خرج برا. ما بقاتش قرايه دابا بحال كي كانت. والقرايه بكري كانت تبدلت الوقت. كانت ليها بال. هذوك القرايه ما كاينه قرايه. ولدي انا دوكا كيقرا في الخامس. كنقول نعطيه journal ولا نعطيه ورقه ما يقراهاش. والو. والو. مزفت مسكين. مصفى خرج ليا. عندكم ورث؟ عندنا داكشي إراثي. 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 واخا وخرجوا يمشي يدير شي صنعه ولا شي. راه حنا كنتخلصوا على الدراري. ها الكلام. فين غنخرجوا فين؟ والتحدي هاد المانيرة. حنا باركين بهاد ال mandat جاتنا من عند من الدولة. من الدولة. واخا انت دابا واخا يسقط تاعي يبقى. لا حنا كنا سمعنا شي خبار قال لك لا فات الخامس ما لا يتخلص. قلت يبقى مقرد في ذاك الثالث. قلت المعلم خليه يبقى يدوبل في الجاوج، خليه عا في الجاوج. الجاوج ما تفوتوش. ما يفوتوش يبقى عاتم. خليه مجاوج مع الجاوج. دابا واخا يضل يسقط ما وحنا فرحنا بهاد الخلصة زوينة. واخا واش هو شابك تتبع طريقك هاد المانيرة؟ حنا عندنا هادشي إراثي، ما كاينش عندنا اللي مشى في الوظيف، ما كاينش. واخا قلتي لي في الشهادة عامين متابعة ما طفرتيش. في الشهادة كان هذيك الساعة كان ندوزو الامتحان في الشمعية. زيد. العام الأول مشينا للشمعية دوزنا الامتحان، مشينا للسبورة نقلب على السمية ديالتي والو. والو. الدراري اللي نجحوا مشاو يتجاراو للدوار. زيد. ذبحوا لهم والديهم الحوالة. وتا أنا تقول سميتي في السبورة ما كنلقاه. واش مناش؟ ما المعلمين كيدوزوا عادك اللي قاري، اللي ما قاريش ما يدوش. انت ما قاري. انا ما قاريش، ما نلوم المعلمين. مني تبان لك سميتك ما كايناش. كنمشي مع السطر سميت حسني بوجمعه ما كايناش. والو. والو. وتقول كنمشي مكلكم. الدراري اللي كيشوفوا السميه ديالهم يفرحوا مساكن. على البرك كيمشوا للدوار يتجاراو. وانت ما تقدرش ترجع. انا كان مدير ساعتين في الطريق. دابا بعد يعطيوك نفوله كي كان بدا نرقب على دوك اللي حدايا، المعلم كيقول لي حضر راسك. جاب الحاج. كان بغى نقل. وين حراسه ملصقه. واش هو مقابلك حتى؟ وهو مني كنهز راسي انا كيحط عليا انا. ها دابا انت اش كتبغي؟ اش بغيت اش كتبغي؟ انا كنبغي نقل. كان مني كان تعود تبربس بعينيك. انا مني كندخل كنتخير الدراري اللي قارين نقعد حداهم. المجهدين. اللي غينجحوا. اللي محلقين. عارف، انا عارفهم. واخا زيد كتقرد حداهم. كنقرد حداهم. حيت الورقه اللي كيعطونا بحال بحال. واخا وهذاك قلت لي مقابلك. وكيشوفني كنهز راسي كيحط عليا. قابل خالتك. مقابلني انا، عارف ما هزيت راسي يقول يا شوف قدامك. قدامك يلا. ايوا مع من غدوي. والو. من يسالي الامتحان هذيك الساعة عارف راسك تما كاين تحت. وانا مديها معايا هذيك الساعة. كنبغي ندير للوالد خاطر انا نقول لي غادي نشوف النتيجة. ما راه ما كاين تحت. وانا عارفها من الخيمة عارفها. انت غادي عاد الشماعية. صافي. العام الثاني تاني دوبلت. ما درتي تحت. والعام الثالث جيت تاني للمدرسة. جيتي. جيت. في البدية. في البدية. قلتي نجرب. دخلت مع الدراري. قلتي نجرب مرة ثانية. حين لا دوبلتي غتعاود تكرر، كررتي غتعاود. تم صحابه يكرر. ايوا انا تجاوبني المعلم قال لي جيتي معاك لعبانه. كيفاش؟ قال لي واش جيتي معاك شي لعبانه؟ قلت لا زعما. باش تغطى وترقد في هذا القسم. هاكا. قال لي بنتي لي طولتي يا صاحبي. وطولتي. قلت له علاش يا استاذ اللعبانه؟ قال لي يا رجع لداركم. كاين تا حاجه. صافي، قلت لي نجيب معاك يا بوا، قال لي واخا تجيب تمك. ما كاين والو اصاحبي. والو. وكيفاش سماوك بوقال؟ هاد السمية ديال بوقال سموها لي في بيت الجاوج. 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 كان هذيك الساعة المعلم عطانا واحد السؤال في الحساب. زين. وشاف الدراري كيقولوا انا سنة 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 يا تنا معاهم. تنا تخلطتي معاهم. تنا تخلطت معاهم باش نقولب المعلم. هو عزلك. هو مشى ليا نيشان قال لي تا بقيتي ترمش. صافي ضربتني ساحقة. ضرباتك ساحقة. سحيقه. مزيانه، سحقاتك. سحقاتني. طلعت للسبوره قال لي عرفتي لما خرجتيش هاد الحساب راه غنبوق لك. غنبوق لك. وفعلا ما خرجت، وشو بوقني؟ من تما بقات عليك. خرجنا للاستراحه، الدراري دوك التلاميذ كلشي بوقال بوقال، هز بوقال، حط بوقال، بقات. اقول لك يا ابو جمعه، بكري كان المطعم. كنا معرقينا في المطعم. هذاك هو اللي كتفرح ليه. هذاك راه كنشد عليه ال service، كنجي انا الاول. الله يرحمه. انت ما كرهتيش تبقى في انا ما كرهتش نسكن في المطعم. الله يرحمه. ومن وعندنا المجاعة في الدار، كتمشي من المدرسة كتمشي للغلم، تسرع الغلم. ما كاين تحت الله المطعم. وعصافير بطنك ترفرف. كيفاش قلتي العصافير؟ والعصافير بطني ترفرف بالجوع. الله يرضي عليك. هذاك المطعم منه غدا منه عشاء. رحمة سيدي ربي يا صاحبي. كان ناكلو مع الغداء. صافي حتى النهار لا. وشنو هي الماكلة اللي كانت كتعجبك؟ الطون. طون ولا الحرام؟ الطون، نحب طون. واش هو الطون؟ الطون اصاحبي راه مولفين عليه. الطون كيديروا لينا في النص خبزه. زيد. كنديروا في جيبي ونعاود نشد الصف. ثاني. نكرر. انت تكرر في القراية. ونكرر في المطعم. وما عمرش شي نهار منك ما تاكلش ولا؟ لا لا، الناس اللي في المطعم الله يعمرها دار. بوجمعه كيقولوا الناس الاولين السارح الا ضحك على السارح يودر. واش تفايت مودر؟ ومودر شحال من خاطر انا. صح، واش تا اللي مودر ولا الغلم؟ وكانت ودر انا والغلم كتبقى في بلاصتها. الله يرحم الوالدين. واش تا كنتي سارح جيد ولا والو؟ بارع في السرحه. عدد الاغنام زيد. نكرطهم في العصا، كرشمهم في العصا. عندنا 50 في العصا، 50 شرطه. الكلام. تزاد خروف تزاد شرطه. زيد. باع الوالد خروف كنحيدو شرطه. كنحيدو شرطه. ودابا كاين نقول نسمعوا عصا ديال الغلم. شحال هي عصا ديال الغلم؟ 100. 100 ديال الغلم. بعد كتزلف لك شي بهيمة مع شي سارح خرج ديرتها. النعاجه ديال الغلم عادي انا مربيه ممنوع تزلف. والو. والو. البق ما يزهق. مدربه على مواتها. خروف الا خرج من عند امو كيرجع بسرعة مرفريطه، كيرجع عند امو. واخا. والماكله شدي معاك حتى للغابه؟ الماء والخبز. صافي. صلاع بهادشي اللي كاين في الدار. الماء والخبز. الماء واش اتاي ولا؟ الماء. تاتاي ما كاينش. اتاي والو. وين الخبز الا كليتي ربع بحال تغديتي باللحم ديال الزرع. الشعير. الشعير بابا. ماكلة البغال طيح معاك. ياك. الربع كيقوتك. وإلا ضربتي بها خوك؟ تنقرو. صافي. اي والله وضربتي تتنقرو. كتمشي للسوق؟ ديما. ها؟ ديما. دايما في السوق. أيه. شمن رحبة كتكون انت؟ وانا في رحبة الغلم. دايما. ايه. هي اللي تعجبك. وزينة فيها الرباح. الغلم فيها الرباح. لو كانوا بغا يقولبوني في شي نعجات. زيد. شي وحدين من رحامنا. بغاو يعملوك. بغاو يعملوني. زيد. قلت لي شحال عطاوك في هاد النعجات؟ قال لي 40. 40,000. 40,000. زيد. وصاحبه معاه جابد لي 40. ايه. كيقول لي هاك 40. كيقول لي لا انا بغي نبيع لها الطفل تا والله لا ديتي من عندي. زيد. ومني نبغي نفر السنين انا نشوف النعجات واش جامعات ولا لا، يضربني للاخر. صاحبو. ملي كتبغي تفر البهيمه. كيضربني داك اللي شاري من عندو. علاش يضربك؟ باش ما نعيقش انا، ما نشوفش السن. كيقول لي ديتهم انا بلا شوفان. ها الكلام. اش يقول لي هو؟ اش يقول لي؟ انا راني طالب وقاري 60 حزب، والله في خيمتك لا بالرموتة. اش يقول لي؟ والله في خيمتك لا بالرموتة. والله في زريبتك. لا بالرمو. لا بالرمو. نبيعهم لهذا عام 36 هاد الدري. نطيح على قبله. 4000. وما دياش. وما ديهمش تا. انت شو وليتي؟ وانا نعيق. شنكتي؟ لا عقتاه. ما كيفاش هاد الراجل بغى يحيد 4000 ويبيع لي انا؟ بزطوره صاحبي. هي كاينه الديخيه هنا. عقتي بيهم. عقتو، هذه واقعي. العمول هذه. هاي. زيد اش درتي؟ وزدت في حالاتي. وخليتيهم. وخليتهم. وكي دايرة الرحبه؟ والرحبه سيدي البهايم كاين الثمن. درك نيت. اي. حيت العيد قريب. كاين الثمن مرتفع. زيد غالي. بهايم كاين الثمن والعلف غالي. وهو العام جا زين اصاحبي والعام والعام بسكر. زين، وين الرويزه غالية الماكلة اللي غالية. والماكله اللي غالية. العلف غالي. العلف غالي. زيد. ايوا سيدي حنا البهايم كانت معشو فيها. واحد العام سيدي الوالد عندي كان مريض. زيد. عنده 17 حولي ومرض واحد المرضى واعرة. توهن. توهن. زين. وانا عندي 12 حولي انا. قال لي يا وليدي ادي هاد الخرفان بيعهم ديالك. هو تا عنده 17 حتى 12. انا عندي 12. هو 17. هو عنده 17. حتى 12 هي 29. لا كله وشغله. ما انت ما تعرف لا بوات لا والو. لا انا عندي 12 وهو عنده 17. انت ما تعرف لا بوات لا تحت. هو قال لي بيع هاد الخرفان عندك باش دير لي ديولي تبيعهم. ها الكلام سبق ديالك قال لي سبق ديولك تا باش تدخل العاشرة ودي لي ديولي اسفي بيعهم ليا. زيد. مشيت انا فكرت قلت انا غنبيع خرفاني وهو غنبيع لي بهيم وغنحيد من فلوسه شي 80,000 ولا 70,000. شوف فين فكرت انا. واخا زيد. مشيت ديت خرفاني انا للجمعة تاعت المعدن بعتهم. زيد. هو مريض. قلت انا جاب الله همزة مع الوالد. ما حدو مريض. غنستافد. نوض به انا. غنصلفعو انا. زيد. ايوا شوية بقى مريض. إيه. دخلت العاشرة قال لي شوف لي pick-up، اكري لي شي بيكوب. واش ال10 ايام ديال ال10 ايام ديال البيع. ديال العيد. ديال العيد الكبير. زيد من غتقوى يقوى المشرق. يكثر المشرق. زيد. ايوا دخلت العاشرة مشيت دبرت لي على بيكوب. جات دخل مول البيكوب عمروا ليها تاي كل وشرب. قلت له يا با غنشارجوا الخرفان. قال لي يا وليدي شارجيهم وديني معاك. ناري. قال لي مول البيجو في غندوك تمريض عاطل. زيد. قال لي يا وليدي اديني معاك لا بغيت تكون مرضي اديني. زيد. قلت له في غنديك. قال لي اديني نقعد حدا بهايمي تيتباعوا. خسرت لك المانيره. ايوا بلاتي انا جايك. زيد. اديته معايا. ادينا لي لعبانه وساده. باش يرقد حدا بهيمو. قال لك من تحط البهايم نتكا حداهم. زيد. ادينا معانا فرجنا لي اللعبانه درنا لي الوساده. زيد. قال لي الخروف اللي بغيت تبيعو شاورني. ها الكلام. هو بدا واحد جا عندنا عطانا 42 في واحد الحولي. قلت له يا الوالد هذا راه عطاونا 42. ناض قال لي والله لا داه ورجع رقد. زيد. عاود زادنا 1000 قلتها لي. قال لي والله لا داه. رقد ثاني. وعاود رجع رقد. هو يجي واحد الراجل قال لي شريف تالي جاي يسر القضية راه السوق غادي غيبوه. غيهرب عليك غيبور البهيم. زيد. قلت لي هذا عطاونا فيه 44. قال يلا يربحوا تخلص. الاخر 46. قال يلا يربحوا. عاود تيسر شوية مني فضينا دوك البهايم حيدت انا واحد 50,000 من هذيك الفلوس. لا زعما. حيدتها درقت عليه. ها الكلام. من جينا للخيمه. هي حلال مو طيب. ولا ديتها للوالد حلال. هي ولا ديتها بالعطار. حرام وزلزل. زيد. زيد. جينا للدار عمرت المرأة عندو عمرت واحد البراد تاع تاي شربنا تاي. شديت انا ديك الفلوس وما وصلتها ليه قاديتها ليه. 4000 على 4000 ولا الراس على البيت، الراس. الراس على الراس درت ليه الماصوات. زيد. قلت لي يا ابو هاك هالبركه ديالك. قال لي رد الفلوس لجيبك. انا 50,000 هذيك الساعة عازله. زين. حيدتها ديالتي. طرفتيها. طرفتها. بغيت تشريها مسمار. صافي، الصلاة على النبي. زيد. قال المرأة عدو كلمي لي خويا. رجاني رجاني غيدير عليك الشهوده. لا، اخوه قاري. مزطور. شاك مشات. وقيلا هو اللي غينوض بك. لا لا، ما غادي عايت بت غادي عايت صنك. ها الكلام. زيد. مشات كلمته، شرب معنا تاي. قلت لها عمي ها انت هاد البركة ديال بوها انت. قال لي رد الفلوس لجيبك. عقبهم ما يدعم. ردهم البيض. رجاني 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 رجاني. قلت لها بوها الفلوس مقادها مصوبها. قال لي رد الفلوس عقبها لجيبك. زيد. قلت له انا تمردت ودرت الماء وقادته. قال لي قلت لك رد الفلوس لجيبك. زيد. خوه جا قاعد حدايا. قال لي جبد 44 ديال الخروف الاول. اش قلتي ليه؟ واش بغا نقول؟ جبدتها. عاد نجبد من الماصو نحط. قال لي 46 ديال الثاني. زيد. 53 ديال الثالث. زيد. مني وصل 14 خفت نتفضح وانا نخلط 50. عقبتيها الميضع. دخلتها مع الماصو. ريال ما شاط. خفت يدخل معاك البرد. وخفت نتفضح مع عمي، ما هو ما عندي فيه سوق. وليتي عقبتي الفلوس. رديت لي الفلوس ديالها. صدقتي انت صاحبي اللي كنتي مريض. وشو هاد العقل عاد هاد الراجل. انا ما نعقلش على 17. والو. والله ما نعقل عليه. ما زقلش ريال. والله ما زقلو. وما عطاكش شي حاجة حلق معاك. تقال. والو. والله ما شفت ريال. دوك الحلايقيه عزاز عليك. عزاز عليا. صحاب القجمه. اي. المغني. اي، كنتفرج فيه. شكون اللي عاقل عليهم انت الاولين؟ والكريمي. الله يرحمه مسكين. زيد. والغليمي. هذا ديال اسفي. اييه. زيد. ودوك شي يقولوا ليهم اصحاب حمادة موس. هذو اللي كيتعلاو الفوق. اللي كيتعلاو. ما عرفت كيديروا. عزاز عليا. ما عرفت كيديروا. عادو ما كتكون متبع في جامع الفنان مرسوم فيها الحلوف. ايه. كيديروها. واش كيدهنوها درهم؟ كاين المفاصل. حتى لا دهنتيها تولي ديرها. انا في غنحصل عليها راه بثمن باهظ. غالية. فين تشوفها في العالم القروي؟ فين تشوفها؟ والو. لا. ما عمرك طلعتي معاهم حتى حمادة موسى؟ لا، طلعت معاهم انا نتفصل. والو. او انا غنلعب هذاك اللعبة. ما يليقوش لك. لا سيدي. ومن يطلعوا في بعضياتهم ويولوا طالعين للفوق. والعجب سيدي. سبحان الله العظيم. العجب سيدي، والله الا العجب. عابوا وجي صافي. والعجب سيدي، كيديروا مثل السلوم شي فوق شي. ما عمرك شي نهار داروك لتحت وطلعوا؟ وانا لا طلعوا فوق يفرشوني، طلعت فوقهم غنطيح نتفصل. ما يليقوش لك هادو. لا صنك ليا واحد العام كنت انا داير قنبوله كنبيع الماء. كنتي قراب. قراب. زيد. شوية واحد بطوموبيلتو كيبيع شي كتيبات في اسفي. زيد. في الاثنين تاع اسفي. عيط عليا قال لي يا القراب. جيت عندو قال لي شحال كتصور في هاد القنبوره؟ قلت له ودي كاين نهار لي 600 كاين نهار لي 800. قال لي انا غنعطيك 2000 ريال. زيد وين يخدم معايا؟ غتخدم معايا. قلت له شنو هاد الخدمة؟ قال لي انا غندير الحلقة ومن تشوف العيالات الضروبيه جي انت قول الماء بارد غنعيط عليك قراب جي عندي. زيد. غنقول لك قعد الارض قعد، غنجبد هاد الكتيب ندورو بك، قول لهم الحباب راني لصقت في الارض. زيد. راني هاد السيد رانا ما تتقديت النوتش. صار لصقت في الارض. ما خفتيش تلصقني بصح؟ وتا هو قالها لي قبل نديرها، قال لي راه قوالب هادشي باش نبيع الكتوبه. ولا 2000 ضمنت. زيد. عاد الحلقة انا دي على الماء تعيط عليا قال لي تعالى. دخلت قال لي اقعد في الارض، دور بيا الكتاب. قلت لي المهم تلصقت في الارض. المهم الماء بقى هنا. عاد يقول لي ما انتم ياك هذا قراب، واقول ليه نوض. وانا راه فيا ما ينوض يضربوا على الوجه، وين انا بغيت 2000. زيد. بقيت لاصق في الارض. زيد. هو عاد يقول لي مرة اللي عندها شي راجل معكس هالكتاب، اللي عندها شي راجل ما كيطيحهاش هالكتاب. شراو مع عندو الكتاب. الشكاره في الظهر. زيد مشاو العيالات باقين. زيد. قال لي ماذا غنتفرقوا ويبقى هنا، وجمعوا ليه شي بركة. مولات 100، مولات 60، عاد صدق جاب الالفين منهم هما. من لحيتهم. لقم ليهم. زيد. من جمع لي الالفين، قال لي دور بيا واحد كتاب، قال لي نوض، نوض نجري. الالفين اللي نوضاتك. نوضتني الالفين وانا كوبغي نفتحوا راه في البلاصة ما يبيع كتاب. وبقيتي رجعتي عندو ثاني. زدت في حالاتي، انا ما تمشيش لهذاك السوق. خفتي. خفت نلصق. قول لي يا بوجمعه. نعم. المراة الا غضبت كي دير ليها؟ انا حضرت واحد الازلية ديال الوالد غضبت ليه المراة. زيد. جيت من السوق لقيت جينا انا وياه، لقى المراة ما كايناش، وجاب الخضرة واللحم. هي ماهيش امك؟ لا، عمرت بوا. زيد. لقاها ما كايناش. وكيقولوا العاشق الحامية بحالاش؟ بحال مرت البوق. زيد. لقاها ما كايناش في الدار، طار ليه. تقلق. حيت هي مني كتغضب هو ما كيرقدش في الخيمة، كيرقد في النادر ديال التبن. علاش؟ وكيتزمت عليه الدار لما كانتش هي كاينه. برجو هو هذا. هي مخلطه لي مع الدم، اللي داك الشيء اللي دايرة ليه مخلطه لي مع تاي. واخا زيد. جاو لقاها غضبانه. كرة طج. طج. واش دار؟ واش دار؟ تكلكم في واحد القنته وتغطى بالعبانه وقال لي طيب العشاء. زيد. عيطنا على واحد جده دارت الفاخر يزند. زيد. داك الفاخر سكرني انا كنقرد في الخضرة. سخفتي؟ لا، سكرني. دختي؟ ما تسكرت شوية وصافي. بحال تقلبتي. بدينا نقردوا في الخضرة. ايه. جبدنا دوك اللحيمات، قالت لي جده غسلهم. زيد. مني درتهم في الماء درت القاميله فيها الماء ومشيت بغا نصفي اللحم يبقى في القاميله ونرد اللحم. لحت الحمومه. كلشي مشى. عند النعاج في الزريبه ديال النعاج. زيد. جيت جده رمات الخضرة. ايه. بدينا نصوتو. زيد. صوت يا ما تصوت، صوت يا ما تصوت. هو يتقعد بوا قال لي شوف اللحم واش طاب، حط العشاء واش طاب، حط لينا العشاء. لقيتي على الماء. كان ندور بالعاشق لقيتها بطاطا. وحده. هي اللي كاينه. لا خطينا عيالها تصحيح. وتمشي لي جبتي لي مرته وجيت. وبالله يا مشيت يا قلبت على اللحم حدا النعاج لقيت تم والشمس سرقتهم، لقيت اللحمات باقين. عقبتيهم. عاود غسلتهم وخشيت درقتهم وانا ندخلهم في القميله. زين. بمازيرهم. بمازيرهم دخلتهم في القميله. زين. قال يبا العشاء طاب، قلت انت هاد اللحم جايبو تاع نعجة ولا تاع عاش؟ زعما كبير. زعما كبير. ما كيطيبش. عملتيه. عملته. قلت له يا ودي هاد اللحم اللي جبتي راه كبير. وبقيت تتسناو. او بقينا نصوتو تا ولات البطاطا ولات ماء. مني حطينا اللحم. بقى على اللحم اللي صايم. ابقى على اللحم اللي صايم، الخضرة ذابت كاملة. حيت مع توخر. الفاخر توخر في وين الطياب. غيجي بنينه صايب. جا لذيذ. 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 واش هي لذيذ ولا شنو؟ بطاطا وخيزو والمرقه جاو لذيذين. شنو هي لذيذين؟ هي البنه. هي لذيذ. وين اللحم فرقناه بالجنوي. ما طابش. وفين طاب؟ هو عطاتو الفرصة. واش هو زربتو عليه ولا شنو؟ هو كان في حالة فرار. اللحم اللي كان مزرطي. مزرطي. هذاك الشيء علاش؟ يرعى الغنم. قول لي يا بوجمعة. نعم. شنو كيعجبك في السوق؟ الحاجة اللي تعجبك؟ الحوت. الحوت. هنا هو واش من المراكي اللي كيعجبوك شنو؟ كبايلة. كبايلة. زيد هاد كبايلة. رخيصة في الثمن. على الرخص. الرخص، أنا كنتجئ إلى الرخص. كترو مع الرخص أنت. والراية ب80 غالية. ما فيك ما تعلقها. لا والو. واخا زيد، ها الشرن مزيان. ما عمري شفتو الشرن. كي داير الشرن؟ الشرن ما عمرك شتيه. كي داير هاد الشرن؟ واخا، وديك الصمتة. الصمتة لذيذة. مزيانة هادي. ويني فيها شوكة عريضة. الصمتة لذيذة. وشوكة غليظة. ويني الشوكة عريضة. واخا، قلتي لي الحوت، ويني شنو الحوت اللي ما بغاش يتنسالك؟ الحوت اللي ما بغاش يتنسى ليا. حضرتي لي في شي ملامة. اداني واحد الصديق الاسفي. مشيتي تلاسي. على قبل كرشك. لا، اداني واحد الصديق جا من طاليان. زين. وداني الكورنيش. سميتو؟ كلينا في واحد البلاصة كيقول لك كورنيش. كورنيش. اش تاكل يا راجل؟ دخلتو تاكلوا؟ دخلنا ناكلو. زيد. وتحطت لنا الماكلة منوعه. بحالاش؟ ما عرفت انا داك الشيء كي داير. والو. انا بديت عنصيفط. تعرفتي على الزيتون حيت كحل. صلاة على النبي. وحده. بقيت ناكل تعرقتها. وين الحوته شنو اللي كلتي؟ واه ابيض. عقلتي على البيوضيه. البيوضيه ما كاينه، هذاك الحوت ما راقبته بالعين المجردة في الاسواق. عمك شتي. وتقول. بصح نيت. حوت مثل اللحم طري. ميتلا. مثل اللحمه. طري. واخا لا شوكه لا ضربانه. ما فيش شوك. منقي من عند الله. الله يرحم، ابيض يللش. والفابور زين. هاو. الحاجة اللي ما تخلصهاش زينه. رحمة سيدي ربي. الهدية لا ترد. الهدية لا ترد. وخرجنا انا وهذاك السيد في الكورنيش. من الكورنيش مشيت مع واحد صاحبي اخر، خليته هو في الكورنيش. مشينا لواحد القهوة. زين. دخلنا للقهوه، جا عندنا داك السرباي قال لنا اش كتشربوا؟ هادوك اللي معايا قالوا لي كيسان ديال القهوة كحلة. وتا انا قلت لي جيب لي كاس تاع العصير، انا نسعب العصير ديال الاسواق بدرهم الكاس. الكلام. عندنا اصحاب الشربه. اصحاب الشربه. ايه. انا مني سولته على الكاس تاع القهوة قال لي 4 دراهم ونص، قلت لي جيب لي انا العصير. بغيتي على الرخص. بغيت على الرخص. هي هو يدور مشى جاب لي هما كيسان ديال القهوة، وانا جاب لي كاس فيه بيبه. بيبه خارجه وعوجه. اش بغيتي هذيك البيبه؟ انا حرت في هذيك البيبه. ما عرفتيهاش ديالاش؟ ما عرفتهاش. واش هي ميكا ولا شنو؟ والله اعلم. زيد. هو واش هي هذيك المصاصه ولا؟ كيمصوا منها. الكلام. مصيت المصة الاولى عجبني العصير. جاك منين؟ جاني لذيذ. قلت لي جيب لي خويا. لا بلاتي قال لك، قلت ليه. قلت لي جيب لي خويا. واحد حدايا نغازني قال لي فاش خدام؟ ايه. قلت لي علاش سولتيني؟ ايه. قال لي يا حنتي بنتي ليا الكاس اللي شديتي راه باهظ في الثمن. غالي. غالي. زيد. وانا نخلي الكاس ومشيت عند مول العصارات، داك اللي كيعصر دوك الماكينات. اوف اوف دوك اللي كيعصروا. هذاك قلت لي هذاك الكاس اللي صيفطتي ليا بشحال؟ قال لي سير بلاصتك. هاو. والله العظيم نهزرك اصاحبي. نهزرني قال لي بلاصتك. تخلعتي. تخلعت. عقبتي الميضه. عاود رجعت عاد يبان لي العصير حار. الله يرحم الوالدين. الشربات اللي شربت الاولين ماشي هما التاليين. حيت اخويا الخلاص. دخل معايا الزيت. زيد. طلع لك الماء. صلاة على النبي. تخلوضني هذاك اللي قال لي فاش خدام. زيد. شوية مني جا وبغى يتخلص، هما جا تخلص من عندهم وانا جاب لي ورقة فيها 25 درهم. 25؟ 25 درهم اللي خلصت. 500 صاحبي. غالي يا صاحبي. وما رقدتش انا كاع هذيك الليلة. الا رقدتي تيرقد الحوت في البحر. الغلا واعر الغلا. قول لي يا ابو جمعه كتركب على العود تا؟ لا سيدي ما كنركبش على العود. والو؟ لا. ما عمرك درتيه؟ وهذاك الشيء راه اصول. كيفاش اصول؟ كيكون باك عنده العود من الصغر، كتكون تخرج حتى مدرب على العود. الا كان باك عنده العود كتخرج حتى مدرب على العود. والا كان باك عنده دحش كتخرج دحيشي. صافي. صافي. داكشي اصول. قال لك الزين سلالة من العمه للخاله. الزين سلالة من العمه للخاله. صافي. الا كان باك داير العود تتعود. بحال هذا عبد الكريم تا ولدو. عبد الكريم راه ولادو كاع كيمشيو عاجل فوق العود، يقدروا يميلوا روسهم وما يطيحوش. وتا انا لا ركبت عليه نتفرق. الله يرحم. تخالط مع التراب. والله تتبان لي دواسه ونجي قدامه. تخالط مع التراب. عبد الكريم رويدي. عنده التراث الشعبي. بوجمعه دابا شكون اللي شانع في هاد الزاوية ديال الخنوفه وهادشي ديال الشماعيه؟ شان السي طاهر. الله يرحمه مسكين. الله يرحمه مسكين، كان يجيب لنا العز. في كل بلاد كيجيب لنا العز. كيفاش يجيب لكم العز؟ عنده السرعة في الخيال، كيركب على العود. الصربه كتمشي الضربة مقاده. ولكن نتوما اش رابحين؟ احنا رابحين مني كيقول لنا نتوما مين؟ كنقول ليه من الزاوية، كيقول لي تفضل الاكل. تفضل. قل لي الاكل والمشروبات. رحمة سيدي ربي. راه نحمد الله به. ولكن هو دابا باقي عبد الكريم غيقول لك الا مشى الزين كيبقاو حروفه. الا مشى الزين كيبقاو حروفه. كيفاش القضية ديال الفلوس اللي كانت في النوره؟ هذيك سيدي الوالد عندي كان زرع البشنه وصيف في البشنه. حلق. حلق شله كبال. زين. وانا عندي واحد المحل في الدار، دار لي الكبال فوق المحل. هذاك الكبال قزر لي القناطر. تقل. تقل على القناطر، واحد الربعه داروا كرش. بحال غيتهرس داك. بحال غيريب عليا البيت، انا غيلقوني. زين. مشيت عندو قلت له الوالد هذا البيت راه في حالة هودان. في حالات هودان. غادي يهود. قلت لي راه غيهود عليا. زين. قال لي يا ودي وليدي غنقصوا منه الكبال. طلع نقص، تهرسوا دوك القنطرات ربعه. قلت له انت دوك درت لنا عرقاله. قال لي صوبهم باش ما صوبتهم انا نعطيك. مشيت شريت قنطرات 4 والمعلم تقاموا عليا ب4000. عقبالك. ما عطانيش والو. والو. زين. هرا ليا هو باع واحد العجل ب100,000. ديك 100,000 وبغى يهودها للمطمورة عاد خوتها. يخزنها. هو عندو البنكة هي المطمورة. زين. حيت هو العقل عندو المطمورة إلا بغيتي تحلها خاصك 3 أيام وهي محلولة اللي تهود ليها. على قبل النفس. النفس ما دايراش حتى كيجربها بالشمعة. لا طفات الشمعة. راه حالة خطيرة. خطيرة. خطيرة جدا. زين. إلا بقات شاعلة راه داك اللي قلنا قبيلة الكوريكلي. سميتو؟ كوريكلي. راه البرد داير. راه الهوا دارت. راه البرد داير. داير. شو يقولوا لي هذاك البرد داير؟ كيتسمى بالفرنساوية. كوليكردون. سميتو؟ كوليكرون ولا شو يقولوا. انت ما عرفتش قال هذاك قبيل. ما بقيتيش. ما تعقلت عليه. كوريكدون. الكوري داير. الكوري دار صافي عاودو. الكوري داير. قلت لك اسيدي من يهود هذيك 100,000 بغى يزيد عاد اختها. الفلوس دايره في الزيف تاعت المراه. ديال مرتو. مرتو. صارها. صارها. قال لي المراه، قالت لي العام، قال لي اعطي البوقال هاد الفلوس يقادها. يموصصها. موصصها. زين. مني جابتها لي المراه انا حيدت 4000 تاعتي. حيدتي الخسران. حيدت الخسران. قاديت لي الفلوس هودتها لي حسبها. قال لي المراه خاصها 4000. رجينا رجينا رجينا. ما تحبوش لتحت. انا هو راه لتحت. زين. قالت لي يا ودي انا راك عطيتها لي عطيتها لولدك. قال لي لا 4000 خاصني. طلعناه شنق على المراه. قال لي عاود الجامع تحلفي ليا. ما داكش تا. انا ما شك فيا، انا شك فيها هي. زين. من شتوها حل بابه وبغى يديها للجامع. قلت ليه دابا غلطنا. راه انا اللي ديت 4000 تاع القنطره. قال لي ردها لبلاصتها. ما بقات لا قنطره لا والو. بقات فيا المراه غيديها للجامع. انت ما بقاتش فيك المراه، بقات فيك القنطره. القنطره يخلف الله. بوجمعه. نعم. بعد كتكون في المدن بحال دابا قلتي لاسفي ولا مشيتي لمراكش ويبانوا لك هادو اللي مركبين ولادهم دايرينهم قدامهم والمراه غاده تدرج، كي تحس؟ كتحس بالحب والغرام. هذوك عندهم الحب والغرام، كي يفهموا معنى الحب. ماشي بحالنا احنا عندنا على الهراوه. احنا في العالم القروي عندنا على الصمتة. صافي ماشي كتجيك غلب ولا هذا كيتسمى التفاهم. فاهمين هذوك. واش تديرها؟ يا ما نقد انا. علاش ما ديرهاش؟ على انا غنقد نهز الدريه تابعني. وفين الحب والغرام؟ الحب والغرام كيكون في المدينه. صافي. احنا ما كاينه في العالم القروي، هنا ما كاين على الهراوه. ايوا راه تقدر تكون اختك، امك، بنتك. لا ما نقدوش حنا هنا في العالم القروي، الا درت يضحكوا عليك. بصح نيت. يقول لك مغلوب. هي حكمت عليه. صافي. هي ركبت لي الدري ودارت لي الشنطه وتبعته. هنا عندنا في العالم القروي انسان الناس طويل. في المدينه لا، واخا تركب يدوز حداك الاخر تا هو مركب. مسقيه بمغرف. وفي المدينه مسقيه بمغرف وحده. بحال بحال. بحال بحال، كل شيء مركب. مركب فمه. كيفاش القضيه ديال نهار الحسانه؟ مشيت للدار بيضاء وقال لي واحد ماك مغوفل، وانا نزعم دخلت عند واحد الحجام. حجام؟ حجام. هنا في الشماعيه ولا فين؟ لا في الدار بيضاء. هكاك. واحنا هنا يا موالفين نحسنوا عا ب100. 100 ريال. 100 ريال هي اللي عارف انايا. الغفاله كامله. راسي ووجهي ب100. ب 100 ريال، زيد. هادشي اللي معوض عليه انا. هذاك الشيء اللي مولف. صافي. زيد، دخلتي عند الحجام، واش تا هو مصط ولا دوك المزيقزين ولا؟ وهالحجام انا مني قعدت عندو حسيت. بحال باش حسيت؟ جاب لي النعاس. واش في الماء يدع فين بارك؟ فين بارك، وتا الحجام يدير طبين. والكرسي كي داير؟ كرسي مكن، الكرسي جيد وفيه البونج كيتبوطا. كيفاش يتبوطا؟ حسيت براسي كنطلع ونهود. زيد. المراية فيما درتي بان لك راسك وقفاك. ولا راسك على ولا بحال هكا يحسنوا ربعه البواقله. الكلام واخا، وكاين شي بريانطي، كاين شي دهنه، كاين؟ لا، هو من يحسن لي راسي بداك ال tondeuse. شو تكون ال tondeuse؟ ما حسيتش بها، راه مشيت عين داز على راسي. كامل؟ كامل. الغفاله كلها تنصلت. كتسمع الزن. تقول على الدبان. تقول يبان لي الغفاله مشات كامله. نصلها. نصلها، داز الوجه. ها. حسنوا عاودوا. وما حسيتيش تا؟ ما حسيتش. رقدتي ولا وانا جاني النعاس. بصح نيت؟ والله الا جاني النعاس. بحال يلاه مغدي. قال لي مني سلام مني، قال لي: استيقظ يا رجل. اش قال لك؟ استيقظ يا رجل. شنو قال زعما؟ زعما فيق من النعاس، راه كملت لك طلعت. بالقرايه. بالقرايه. زيد. شوية بدا يدير لي في شي بوماده. واش قال شي جرحه ولا شنو؟ لا، بوماده رطبه. لا، واش قال لقى فيك شي جرحه باش دارك بوماده ولا ما شنو؟ كاين تاجع على هو كيدير جرحه تم. هاك، وهاد البوماده اللي دارها؟ دارها باش الوجه يولي رطب وذاك الدم يحيد. زيد. ورطب لي وجهي مزيان. مني سالا مني جبت لي 100، قال لي: تا شني هادي؟ تتسحبها الشمعيه. قلت لي: الخلاص ديالك. قال لي: 20 درهم. شحال؟ 20 درهم. وراه ما غلاش عليك. ايوا انا موالف ب 20 درهم. ما عمركش دير البحر ابو جمعه؟ مشيت ليه، اول خطره مشيت للبحر. هذا ديال اسفي ولا في؟ ديال الدار البيضاء. انا اييه. واعر صاحبي. وترى كان غيديني يا اخي. ولين انت تتعرف تعوم بعدا؟ انا ما نعرف نعوم. وكيفاش دخلتي؟ دخلت عا برجليا، وصل لي الماء للركبه، وليت نحس بشي مصاصه من التحت كتجرني. ولكن شنو دابا؟ واش كنتي باغي تعوم ولا شنو؟ كنت باغي ندخل، قالوا لي راك مسحور. ها. قلت بغيتي تفوسخ. قلت نتفوسخ في هاد الموجات. الساعة كنتي غتفسخ كلك. ساعة كنت غنمشي pièce détachée تم. وكيفاش القضية ديال الموسم؟ هذاك سيدي الموسم ديال سيدي عماره. زيد. انا وولد عمي من الاثنين بغينا نروحوا للموسم ديال سيدي عماره. هذا ديال حدا يغود. حدا يغود سيدي عماره. زيد. قلت لولد عمي: غنمشيو للموسم، ما غنلقاو خبز، ما غنلقاو خضره، غندو معنا عشانه. دزنا على الخضاره كنعرفوهم، هذا هزينا لي مطيشه، هذا بطاطا فابور، عمرنا ميكا. يخلصهم الله. الله اللي غيخلص، ما كابرين معانا في السواق، ما يطلعوا معنا صعوباش. زيد. دزنا عند العطار، تا هو دار لنا واحد شوية ديال العطريه. مشينا عند الجزار، دينا نص كيلو ديال اللحم ب 300. دينا معنا 10 خبزات، واحد الخباز كيعيط 10 10، دينا معنا 10 خبزات. مشينا للموسم سيدي عمارة، مشينا درنا القميلة، درنا واحد القميلة هاترة عمرناها تلفم. جميلة هاتره. هاترة ديال الموسم. اش بغات تكون هاد الهاتره؟ هاترة هي فيها سبع خضاري. الخضرة اللي شاطت لوحوات. اللي شاطت لحتم، وفيها منوعات. شنو هي؟ منوعات، ها اللفت، ها بطاطا، ها القرعه، كلشي تم. ايوا سيدي صوبنا القميله، قعدنا حداها، اتى جاو شي بقاره، خمسات البقاره كيبيعوا يشربوا في البقر. زيد. قال واحد البقار، قال صاحبه: سير تقدى لينا باش نتعشاو. مشى هذاك صاحبه، ما لقى والو، لا خبز لا والو. لقاو القص راسح. والو. والو، الموسم ما فيش. قال صاحبه: ما لقينا لا خبز. وقلت لهم: تعالوا لي. اجوا معنا، احنا شارين 10 خبزات في 100. واحنا قلنا لهم فين تحط لي تحط 10. زيد. داكشي اللي مصيرين، قال لك اسيدي داكشي اللي مصيرين نعطوه لك. حنا نعطيو جطنا. قرصت ولد عمي، قلت لي: من نواصل الحساب تسكت. سكت. ما تعرفش تفصل، سكت. صافي. ايوا تربعوا معانا، جمعوا معانا، عمرنا واحد البراد كبير، حطينا القميله النص وبقى فيها النص. تفصيل عمرناه وبقات القميله من نصها. زيد. كملنا، عاود خوينا داكشي اللي بقى. داكشي اللي كنتي محوز. لا، القاميله عامره. عاودت دفقتي النص. عاود دفقناتها ورموا على خواطرها. عرقوها. عرقوها. زيد. تشاط علينا الخير. إيه. قال لنا سيدي حسبوا واش مصيرين. يلا سيدي، راه قول، راه قول شحال عطيتو. قالت له ولد عمي تذكر لي بالحاجة بالحاجه. كل حاجه. شديت انا ستيلو وورقه. زيد. قال لي اللفت درت 60. 60 ريال. قال لي مطيشه درت 80. 80 ريال. قال لي خيزو درت 70. 70 ريال. ابقى غادي معايا تسالينا من الخضره. زيد. داز الخبز. الخبز. قلت لي شحال من خبزه؟ قال لي 10. 10. قلت لي 400. 40 ريال الخبز. 40 ريال الخبزة. والتشريعه ب 100 كلشي. انا 10%. زيد. حنا غنتعشاو وغنصوروا الرباح. زيد. تا واش هو البنادم اللي ما يصور الرباح في القاميله بنادم؟ لا، هذيك راه جميلة نيت. قاميله مقومله. زيد. كتسمى قاميله مقومله. زيد. وضربنا القاميله، من جيت الحساب لقينا 1880. 1800 و80. وانتم شحال خاسرين؟ احنا ما خاسرين والو، على الخبزات اللي خالصين ب 100. صافي. واللحم ب 300 هي 400. رحمة الله، هذوك هنا جاو عندكم الغدين. والموسم كون بقى عامر ديما. رحمة الله، هذو اللي كيجيو عندكم. كنا بقى كل موسم بحال هكا كل نهار. عرقناها وشاطينا الرباح. رحمة سيدي ربي. حمدنا الله وشكرنا. وهذو هما الضياف ولا حد بالك. وراه قال لك سعدات من جا وجاب وداز على كازا وعين دياب. سعدات من جا وجاب وداز على كازا وعين دياب. الضيف لا جا مجموع. الضيف إلا جا مجموع كيفرح موالين الدار. كيفرح مالين الدار. اي، ولا جا مزرطي زيد. كيدوخ موالين الدار. هو دوك الضيف الا جا محومل على التفاح، على البنان، على كيلو ونص تاع البقري، هذا راه ضيف تمناه يجي ديما. هذا تعنقي بيديك وبرجليك. هو اللي يجي يضرب لك الفرارج ويزيد. رحمة الله. هذا ضيفه. يقمط لك الفليلسات خايب. وكيفاش القضية ديال سيدي مويس؟ هذاك سيدي مويس سيدي صورت فيه رباح كتير. كنت في الشمعية وشريت واحد الميزان داك اللي كيكون في السبيطار كيركب فيه بنادم، عنده واحد الموري كيدور كيقول لك 60 كيلو 50 كيلو. هذاك البيض. هذاك كيكون في السبيطارات. شريتيه وديتيه. شريته سيدي وديته الموسم ديال سيدي مويس. ها. هذاك الموسم ديال سيدي مويس كيشتي بنادم باقي فيه نية الله. زيد. حطيته قدام واحد القهوة، صوبت ليه بلاصتو. زيد. كيقول لي الراجل بشحال العبار؟ كنقول ليه ريال. كيطلع كنقول ليه دقاد. كيدقاد كنقول ليه 80 كيلو 80 ريال. والله. كتقول لي في الاول ريال. ريال. كيقول لي شحال العبار؟ كنقول ليه ريال. هو انت راه كتهضر لي على الكيلو. انا ورا ريال الكيلو. عرا ليا ملي كتجي شي مرا زيد. كطلع وتقاد فوق الميزان. كنقول لها ديري لي ديك بحالك. فرق يديك. كدير لي لعبه، كنقول لها قولي باش الميزان يجيب التحقيق. كتبدا دير فيها، انا كنعود نتمرغ بالضحك. كنقول لها 96 كيلو. هذه 96 ريال. 96 ريال. رحمة الله. بغيت لي الربح هذاك الميزان صورت به 11000. والله الا زين هذا. محاج تعبرتي فيه تتا. انا ما عمري تعبرت. كتخاف تقول راسك. انا تعبرت في واحد الميزان في مراكش، خرج لي الطاول. ها. والكواله شحال تطاول فيه. ويني بشحال؟ وقيلا درهم اسيدي، ضربتني ورقة على خنافري، خرجت ورقة ضربتني هنا. واخا قول لي يا ابو جماعة، ما عمرك كنتي في هذاك ال ceinture ديال طلعتي شي باطيمه وطلعتي؟ ركبت فيه. ال ceinture. اييه. وطلعتي ليه؟ طلعت لي اسيدي. زيد. قال لي واحد، قلت لي هذاك طلعتي وحدك ولا مع الناس؟ لا معايا واحد، نزل وخلاني. ناري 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 ناري، انت ما عارفش. انا هو ما عاد ورك على ثلاثة، مشى لثلاثة. وانت في انا كنسمع على البرد. البرد توقف. زيد وقف. بغا يخرج، قلت لي وانا. قال لي انت فين غادي؟ قلت لي غادي الربعه. قال لي نزيدك نقشه. قال لي ها انت منين نخرج انا ورك على. زيد بعد خلطتي؟ طلعت حل الباب، دخلت عند السيد اللي بغيت. مزيانه. كرامة. ولكن بعد بغيتي تعقب؟ وراوني ثاني. هاو. الله يرزق المحسنين الربح. زوين هذا. ما يخلوكش واحد. زوين. قلت لي بغي نهود الاسفل سافلين، قال لي يا 4. اسفل سافلين واش هي الطاج اللي غادي موجود ليه تا؟ اسفل سافلين هي راجع اللور. الارض كاملة. تهود لتحت. تهود لتحت كاملة. اسفل سافلين الارض والعليين الفوق. كنتي بغيتي تطلع قول لهم العليين.